المال والسلاح، وبلغة الواقع الدولار والنووي، أمران قد لا يجتمعان إلا في دول قليلة، وفي حال اجتمعا يحسب لتلك الدولة 1000 حساب. لكن ماذا عن بلدة صغيرة نائية ومنسية تقبع في وسط جبال بوهيميا، لا يتجاوز عدد سكانها 2700 نسمة، خرج منها الجد الأقدم للدولار والذي كان يحمل اسم ثالار، ليصبح من أقوى العملات وأكثرها انتشارا في العالم. وإليك هذه المفارقة الغريبة: لا يسمح اليوم التعامل بالدولار في مسقط رأسه. ومن هذا المكان أيضا الذي غالبا لم تسمع به من قبل، حاول الألمان صنع أول مفاعل نووي، وتمكن السوفييت من صنع أول قنبلة نووية، ومنه أيضا حازت العالمة ماري كوري على جائزة نوبل. يخيموف، البلدة التشيكية التي خرج منها الدولار الأمريكي والنووي الروسي، واللذان يشكلان اليوم أسبابا كافية لوقوع حرب عالمية ثالثة. ولكي نبدأ معكم قصة هذه البلدة، سنأخذكم برحلة قصيرة إلى هناك ونعرفكم عليها بلسان أهلها. الثالار، الجد الأول للدولار. إذا قمت بزيارة بلدة يخيموف التشيكية في هذه الأيام، والتي تقع في جبال راكاز على الحدود مع ألمانيا، واشتريت منها بعض الحاجات وقدمت لصاحب المتجر عملة الدولار، فإنك غالبا ستواجه نظرات غريبة، وسيطلب منك صاحب المحل بوجه غاضب فيه الكثير من الحسرة بأن تعطيه عملة أخرى. وإذا كنت محظوظا بما فيه الكفاية، سيعرفك صاحب المتجر على تاريخ قريته والفترة الذهبية التي عاشتها قبل أكثر من 5 قرون، وسيقول لك بكل فخر: هل تعلم أننا أصحاب هذه العملة؟ وسيعود معك في التاريخ إلى عام 1512. في ذلك العام تم العثور على الفضة في المنطقة، وبدأت القصة مع رجل يدعى شتوبان شليك، الذي قام بتأسيس القرية تحت اسمها الألماني يوخايم ستال، وتعني باللغة العربية وادي يوخايم، وهي على اسم يوقايم والد مريم العذراء. تسببت الفضة بعد ذلك في نمو السكان بسرعة، وأصبح ثاني أكثر المدن اكتظاظا بالسكان في مملكة بوهيميا بعد براغ، بعدد سكان تجاوز 20,000 نسمة، ليصبح شتوبان شليك واحدا من أغنى الرجال في بوهيميا، بعد أن قام بسك عملات فضية أصبحت تعرف بالألمانية باسم ثالار وتولار، وفي التشيك وهولندا دالدر. حملت العملة صورة ليواقيم على أحد وجهيها، وعلى الوجه الآخر تم وضع صورة لأسد بوهيمي. في عام 1528 خسر شليك أعماله المربحة على يد فرديناند الأول الذي استولى على عمليات التعدين، وبعد 10 سنوات فقط تحولت يوخايمستال إلى أكبر مركز للتعدين في أوروبا الوسطى، حيث ضمت حوالي 1000 منجم للفضة يعمل فيها أكثر من 8000 شخص. وانتشرت عملة التالار في جميع أنحاء أوروبا، وتجاوز عددها 12 مليون عملة. وبحلول عام 1566 فرغت مخزونات الفضة من المنطقة، لكن الانتشار الواسع للعملة جعل من جميع دول العالم تؤسس عملاتها على ذات النمط، واختاروا أسماء شبيهة للعملة البوهيمية، مثل دالير في السويد، ودالرو في إيطاليا، وتاليريو في اليونان. كما وصل التالار إلى إفريقيا، واستخدم في الهند وشبه الجزيرة العربية. أما عن الطريق الذي سلكه ليصل إلى أمريكا، فقد حمله الهولنديون إلى هناك في القرن 17 عندما هاجروا إلى مستعمرتهم التي كانت تحمل اسم نيو أمستردام، وكان يطلق الهولنديون عليه اسم دالار الأسد، واختصروا الاسم إلى دولار، وتغير نطق الكلمة بالإنجليزية ليصبح دولار، وأطلقوا فيما بعد اسم دولار على معظم العملات المتداولة بما فيها الإسبانية. وفي عام 1792 أصبح الدولار العملة الرسمية للولايات المتحدة. قد تعتقد أن صاحب المتجر الذي يخبرك بهذه القصة قد انتهى حديثه إلى هنا، لكن الحقيقة أنه ما زال هناك الكثير ليخبرك به. النووي السوفيتي. سينتقل صاحب المتجر معك إلى مرحلة ثانية ولغز آخر،
لكنه مرتبط أيضا بمناجم الفضة التي اكتشفت في قريته. فبعد أن أصبحت مخزونات البلدة شبه فارغة من الفضة، أصبح من الصعب استخراج القليل الذي تبقى منه. وبسبب الحفر العميق لعمال المناجم بدأوا يلاحظون مادة سوداء على الفضة المستخرجة. وما زاد الأمر غموضا هي حالات الوفيات التي بدأت بين عمال المناجم بعد ملامستهم لهذه المادة التي أطلق عليها اسم بيشبليندا، وتعني الحظ السيء. هذه المادة هي نفسها التي تسببت بوفاة العالمة ماري كوري، لكنها أيضا منحتها جائزة نوبل لتصبح أول امرأة تفوز بهذه الجائزة. ففي عام 1898 انطلقت ماري كوري لفحص مناجم البلدة بسبب المادة الغامضة، واكتشفت هناك عنصر الراديوم والبولونيوم المشعين، لتتحول مناجم الفضة التي سكت عملة الدولار إلى المصدر الأول لعنصر الراديوم في العالم. وبالإضافة إلى خام الفضة استخرج أيضا خام النيكل والبيزموت واليورانيوم. تم اكتشاف نبع من المياه الغنية بالرادون في باخيموف، وتم تأسيس أول منتجع صحي للرادون في العالم، ويقدم ذلك المرفق علاجات لمجموعة من الحالات الطبية بناء على نظرية مثيرة للجدل حول هرمونات الإشعاع التي تقدم علاجات للاضطرابات العصبية والأمراض الجلدية. وبسبب ما تحتويه القرية من ثروات أصبحت محط أنظار القوى في تلك الفترة. فقد حاول آنذاك الألمان إقامة مفاعل نووي في البلدة، لكن محاولاتهم باءت بالفشل. وبعد انتهاء الحرب العالمية الثانية استعادت تشيكوسلوفاكيا سيطرتها على القرية بعد أن طردت الألمان وأطلقوا اسم يخيموف على القرية. ووقعت روسيا مع تشيكوسلوفاكيا اتفاقية سرية لبناء معسكرات العمل الروسية في القرية والمعروفة باسم الجولاغ، حيث قام السجناء السياسيون وغيرهم باستخراج اليورانيوم ومن ثم نقلوه للاتحاد السوفيتي، وأجبروا على العمل في ظل ظروف قاسية، حيث كان متوسط العمر المتوقع في يخيموف في تلك الفترة 42 عاما فقط. ووصل عدد مناجم اليورانيوم إلى 12 منجما داخل يخيموف وعلى مشارفها. وفي عام 1964 توقف تعدين اليورانيوم. وإلى هنا سينهي صاحب المتجر حديثه معك، وسيقول لك جملته الختامية: هل كنت لتتوقع أن تكون هذه القرية التي لا يتجاوز عدد سكانها اليوم 2700 نسمة أنها كانت المنشأ لأهم عناصر القوة والسلطة في العالم؟ وأنت، هل سمعت بهذه القرية من قبل؟ أخبرنا ماذا تعرف عنها. وللمزيد حول العملات وكيف تتم طباعتها والتحكم فيها، شاهد هذا الفيديو من هنا.